السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبائي الأصدقاء ديالي الأعزاء، كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير والصحة جيدة يا ربي. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا ربي. جبتكم واحد اقتراح ديال السؤال. دابا حنا في الفصل ديال البرد، ديال الشتاء والبرد، وبزاف منا حنايا كاملين بينا كنعانيو من الزكام، الرواح والسعله. وهاد الوصفه هذه بصراحه فعاله، مزيونه بزاف، فعاله من السعال من وليداتكم ومن الصغار والكبار. نبداو على بركه الله. حاجه اللي بغيت نهضر لكم عليها هو الرمان، قشور ديال الرمان. هانتوما كتشوفوا قشور ديال الرمان، هاد قشور ديال الرمان غسلتو. نتوما عارفين الفوائد ديال القشور ديال الرمان، بزاف من المعده، من السعله، بزاف الحاجات. انا الصراحه عندي مجموع واحد المقدار كنستعملو للمعده، عندي يابس ويبسو وخبعتو كنشربو على المعده، وهذا عملتو على السعله، مزيان بزاف من السعله، من الزكام كامل. هنا عندي قشور الرمان، هما انا عندي مغسولين وقطعت بعض منهم، نوريكم. خصكم تقطعوا غير هيدا، ما يبقاش كبير بزاف. هيدا هو عندي مقطع. غنجيبوا واحد القرعه، هي انا نيت كان عندي وغادي نشبروا. عندنا معلقه ديال السكنجبير، وعندنا واحد الليمونه مقطعه، غنحتاجو العصير ديالها، وفي نفس الوقت غنحتاجو ديك القشور ديالها اللي كيبقاو غادي نخليوها مع في القرعه. وعندنا جوج ديال وريقات الرند، صافي. وعندنا هنا الماء غليان. غنبداو على بركه الله. غادي نشبروا قشور ديال الرمان، غادي نعملوه في القرعه. استافدوا منه، هذا وقت ديالو دابا. استافدوا منه، شريو ملي تشريو الرمان دائما القشور ديالو احتفظوا به. بصراحه فعال ومزيان بزاف من المعده، من السعال، بزاف الحاجات. ها هو انا عملت غير قرعه واحده، وما كاينش احسن من الحاجه طبيعيه ديال الدار. هذا هو الدواء اللي فيه منافع كثيره بصراحه الله. صافي، دابا غادي نشبر، غادي نعصر عليه حامض الليمون. ها هو نيت هاد القشور هذا غنخليهم، ما غنسيبهمش. والليمون نتوما عارفين الفوائد ديالو كبيره بزاف، كنعملوه عده استعمالات. صافي، وغادي نشبر هاد النوز الليمونه، غنخشيه حتى هو مع هنايا. غنشبر معلقه ديال السكنجبير، معلقه صغيره، ها هي. وغادي نعمل جوج وريقات د الرند، جوج وريقات د الرند. صافي، هاد القشور ديال الحامض الليمون ما غاديش نسيبوه، حتى هما كنعملوه. دابا غنجيب الماء طايب وغادي نخويه. بسم الله، نحمر حتى الراس، الراس منطفين، نخليوها منطفين، نشدو. صافي، دابا غادي نشد القرعه ديالي، نبقى نحركها شويه، كتحركوها شويه هيدا، عاك رجعوا لها حركوها، وخليوها تخليوها في الثلاجه، في النبيره. وكل مره فيما يجيكم السعله شربوها، والله الا فيها منافع كبيره ومزيونه بزاف من هذا البرد
وعاد تنفعكم وعاد تنفع وليداتكم، وان شاء الله الله يشافي مرضانا يا رب الحبيب، الله يشافي كل واحد والله يرحم موتانا. وكنتمنى يعجبكم فيديو ديالي وتقاسموه مع الاصدقاء ديالكم مع الاحباب ديالكم، وكنتمنى تعملوا لي لايكات وابوني وتفاعلوا تفاعلوا مع الجرس معي مع الجرس ان شاء الله. شكرا لكم بزاف والسلام عليكم.